شاء الله كامل تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي غسالة جديده. اليوم انا حندير معكم ان شاء الله ان بلا خفيف ظريف بزاف بنين ويولمنا بزاف مع هاد السخانه اللي هو موساكا دوبرجين. راح نديرو كيف ان شاء الله الموساكا تاع الباذنجان. هاد لو بلا يجينا بزاف بنين كما قلت لكم. الناس اللي ما يحبوش ياكلوا الباذنجان ننصحكم باش تجربوه بهاد لا فاصون وان شاء الله هو رايح يعجبكم. تبعوا معايا لي زانغريديون. بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاع لو بلا ديالنا. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا عندي 3 حبيبات بطاطا نقيتهم وغسلتهم وخليتهم قطروا بيان، وهنايا عندي 3 حبات تاع الباذنجان كيف غسلتهم ونشفتهم بيان. بالنسبه لا كونتيتي كل وحده تستعمل حسب عدد افراد الاسره ديالها. اول حاجه نبداو بها باش نبريباريو هاد لا موساكا ديالنا. نبداو نقسموا البطاطا دي روندال رقاق، فوالا ما تقسموهاش بزاف خشينه، اقسموها رقيقه شويه هكذا دي روندال. فوالا هاد لو بلا بزاف خفيف وبزاف بنين، هايل اللي يولمنا بزاف مع السخانه. سي ان بلا غريك، هو طبق يوناني. فوالا ما كاينش اللي ما يحبش الموساكا، كاين بزاف ناس ما يحبوش ياكلوا لي زوبرجي، ما يحبوش ياكلوا الباذنجان. جربوه بهاد لا فاصون بهاد لا ريسيت وان شاء الله يعجبكم وتستمتعوا به. فوالا كيما نقسم البطاطا ديالي كيما قلت لكم ما ديروهاش خشينه، ديروها رقيقه شويه. بعد ما قسمنا البطاطا ديالنا دي روندال رقاق، هنايا نجيو نقسموا الباذنجان، نحولوا هاد لو شابو ديالو الفوقاني ونقسموا هكذا بالطول. مع الاول نحولوا هذيك القاعده رقيقه، فوالا نحولوا هاد لو مورسو. ابري نبداو نقسموه بالطول شرائح طوال، فوالا وقسموه هكذا بالقشره ديالو. هذيك القشره راح تزيد لنا في البنه، ما فيها بزاف لي فيتامين. فوالا نقسمو كامل حبات تاع الباذنجان ديالنا هكذايا شرائح طوال. فوالا نزيد نقسم معكم حبه. قلت لكم نحولوا لو شابو ديالو الفوقاني، نحولوا المرسول الاولاني، فوالا ونبداو نقسموه شرائح طوال كيما الحبه الاولى حتى نكملوا كامل هاد الحبيبات تاع لي زوبرجين ديالنا. فوالا هاوليك الشكل اللي نتحصلوا عليه. بعد ما قسمت كامل الحبات ديالي تاع الباذنجان، نجو هنايا نديروا له شويه ملح باش كي نقلوه ما يجيناش صامت، غير شويه ما نكتروش باسكو ابري في لا فارس راح نملحو. فوالا ميم البطاطا راني درت لها شويه، ماشي حاجه، شويه برك. اقلبوه كيف وديروا له شويه ملح. كما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما قطعنا البطاطا ديالنا والباذنجان وملحناهم، فوالا هنايا راني نقلي فيهم، نقلوهم بشكل عادي نورمال. فوالا سخنت بيان الزيت وراني نقلي في البطاطا ولي زوبرجين ديالي. نجو لهنايا لي زانغريديون اللي رانا رايحين نوجدو بهم لا فارس تاع لا موساكا ديالنا. عندي هنايا حبه بصل كبيره قطعتها هكذا دي بتي مورسو، عندي هنايا كميه تاع لا فيون داشي، وهنايا عندي 2 حبيبات طوماطيش كبار حموره رحيتهم وسكرفشت عليهم 2 سنينات تاع الثوم ودرت لهم عريف صغير تاع الزعتره كما راكم تشوفوا معنا. وهنايا بولي زيبيس عندي شويه فلفل الحل، شويه فلفل عكري حلو، عندي هنايا الملح، وهنايا عندنا على راس المغرفه قرفه. القرفه رايحه تعطيكم من تري بون غو في لافارس ديالكم وفي لو غراتان ديالكم. وهنايا عندي مغرفه كبيره تاع ماكله تاع طوماطيش حليتها في شويه ما. فوالا كما راكم تشوفوا معايا هنايا في مقله درت كميه قليله تاع الزيت خليته يسخن
ونضيف عليه هنايا هذيك الحبه تاع البصل، قلت لكم قطعوها دي بتي مورسو، ونحطوها تتقلى وتذبل مليح مع الزيت. بعد ما تبان لنا شويه هذاك البصل نضيفوا عليه هنايا هذيك الكميه تاع لا فيون داشي، فوالا نحلوها بيان، نزيدو نخلوها تتقلى بيان مع هذاك البصل، ونزيدو لها لي زانغريديون الاخرين. فوالا هاد لاصوص راح تجينا بزاف بنينه وبزاف خفيفه وتتوالم بزاف مع الباذنجان. فوالا بعد ما تقلات شويه نزيدو عليهم هذوك لي زيبيس، فوالا نتبلو مليح لاصوص ديالنا باش تجينا بنينه. وهنايا نزيدو عليها هذوك زوج حبات طوماطيش اللي قلت لكم ريحتهم، وسكرفشت عليهم زوج سنينات تاعهم، ودرت لهم شويه زعتره. اللي حبيت تزيد وريقه تاع الرند تزيد، انايا ما حبيتش نديرو باسكو ما نحبش بزاف لو غو تاع الرند. فوالا نخلطو كامل هاد لي زانغريديون كيف ونخلوهم يطيبوا في غردهم. فوالا يتقلاو لنا شويه مليح، زيد يتقلى بيان هذيك لا فيون داشي مع الطوماطيش. نزيدو لهم هنايا هذيك المغرفه كبيره تاع ماكله تاع طوماط كونسونطري اللي قلت لكم كنت حليتها غير في شويه ما. فوالا ونخلو هاد لافاص تاعنا طيب كامل، طيب في غردها، ونروحو نوجدو كيف لاصوص بيشاميل تاع لا موساكا ديالنا. نجو لهنايا نوجدو كيف لاصوص بيشاميل كيما راكم تشوفوا معايا في كاسرونه ثقيله. درت مغرفه كبيره تاع ماكله تاع زبده راني ندوب فيها، ندوبوها بيان. فوالا سهله لاصوص بيشاميل، درتها معاكم في شحال من كغاتان وعلى بالي بلي كامل تعرفوا تحضروها. فوالا نزيد عليها مغرفه كبيره تاع ماكله تاع فارينه ونحمصها بيان. فوالا باش تدخلها طياب لهذيك لا فارين وما تجيناش خضره، نحمصوها مليح ونبداو نفرغوا لها في كميه تاع الحليب. نعاودو نفرغ غير شويه، نحركوها بيان باش تفتح هذيك لا فارين وما يجوناش لي غرومو. فوالا مالك نزيدو لا كونتيتي الاخرى، انا مش راح ندير كونتيتي كبيره غير شويه، نحركوها بيان، نقعدو نحركو حتى تبدا تعقد. هذيك لاصوص بيشاميل ديالي بعد ما وجدت ندير لها كميه قليله من الفلفل الكحل ونزيدو لها شويه ملح باش ما تجيناش صامطه، واللي عندها لا نوا نيسكات جوست طيب دير لها. انا اليوم ماهيش متوفره معايا. فوالا نخلطوها، درتها شويه خفيفه، انا حبيتها خفيفه ما حبيتهاش ثقيله بزاف ومعصده. فوالا ونخلوها تبرد اباغ. هنايا كيما راكم تشوفوا معايا انا حنبدا لو مونتاج تاع لو غراتان ديالنا. هنايا في ان مول ا غراتان درت شويه صوص بيشاميل في لو فون تاع لو مول، وهنايا عندي هذيك الخضره اللي قليتها. فوالا قطرتها بيان بالبابي ابسوربون، انا ما نزيد لهم حتى البابي من الفوق باش يشرب لي كامل هذاك الزيت. لازم تقطروا مليح الخضره ديالكم باش لي غراتان تاعكم ما يجيكمش مزيت ويقهم. فوالا قطرتها بيان بالبابي كيما قلت لكم. وهنايا عندي هذيك لا فارس اللي طيبناها كيف. بسم الله نبداو نخدموا لو غراتان تاعنا. لا بروميير دي شوز نبداو نستفوا في هذوك الحبيبات تاع البطاطا اللي قليناهم كيف لي روندل تاع البطاطا. فوالا نستفوهم كامل كقاعده من التحت تاع لو غراتان. فوالا نستفوها كامل. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما استفت كامل هذوك الحبات تاع البطاطا في لو فون تاع لو مول ديالي، هنايا نستفوا عليهم هاد الشرائح تاع الباذنجان، نستفوهم كامل. ما تكتروش بزاف البطاطا في لا موساكا ديالكم باسكو هي اصلها بالباذنجان. فوالا موساكا تاع الباذنجان، مي بصح في الوصفه الاصليه ديالها
يديروا لها بطاطا مقليه، بصح شنو كما قلت لكم ما تكتروش باش لو غو تاع البطاطا ما يغلبش على لو غو تاع لي زوبرجين. فوالا كما قلت لكم سي ان بلا غريك، طبق يوناني يجي بزاف بنين وسهل. فوالا سورتو مع هاد السخانه، حاجه خفيفه، ان غراتان خفيف وانتي طيبتي عشاك ولا فطورك. فوالا ستفوه كامل بيان. بعد ما استفنا ليطاج تاع البطاطا وليطاج تاع الباذنجان، هنايا نبداو نديرو فوق هذاك الباذنجان لا فارس ديالنا اللي خدمناها كيف تاع لا فيون داشي، بصل وصوص طوماط. فريمون ريحتها هايله، شاهدكم في الجنه ان شاء الله. كما قلت لكم هذاك الكميه قليله تاع القرفه في لا فارس تاعكم رايحه تعطيكم بنه هايله. فوالا ان غو سبيسيال، جربوه بهاد لا فاصون وان شاء الله يعجبكم. لا نغطيو كامل هاد لو غراتان ديالنا، نغطوه مليح. نمشوه كامل حتى لي كوتي، ما تخلوش كامل الفيد باش لي غراتان ديالكم يجيكم بنين. فوالا يكون مشمخ من كاع ديك لي كوتي. نمشوها مليح. اي اون ديرني كطبقه اخيره نزيدو على هذيك لا فارس حبيبات باذنجان واحد اخرين. فوالا حتى نغطو كامل لو بلا ديالنا هكا يتغطى كامل. مليح الواحد يبدل في لي بلا ديالو، سورتو الباذنجان المقلي عنده ان تري بون غو. انا نحبو بزاف مقلي، نحب بزاف الخضره مقليه، وكاين الناس اللي ما يحبوش كامل لي زوبرجين. الوغ سيوه بهاد لا ميثود وان شاء الله يعجبكم. اي اون ديرني زدت من الفوق هذيك لاصوص بيشاميل اللي خدمناها كيف نمشيها كامل على لو غراتان ديالي، نغطوه كامل. حتزيد لنا في البنه، تعطينا ان تري بون غو في لو غراتان ديالنا. نمشوها كامل فوالا حتى يتغطى كاع. اي اون ديرني عندي هنايا شويه فرomage رابي نديرو كامل فوق لو غراتان ديالنا. سي فاكولتاتيف، حاجه اختياريه، اللي يحب يستغنى على هاد ليطاب يستغنى. فوالا نديرو له كامل الفرomage. فوالا كما راكم تشوفوا معايا هنايا لو بلا ديالي راني رايحه ندخلو لو فور. ماش حيت يشد معنا كامل الوقت باسكو راهو طايب كامل، البطاطا راهي طايبه، لي زوبرجين ولا فارس كيف راهم طايبين. الوغ ندخلوه جوست باش يتغراتينا، باش هذيك لا صوص بيشاميل لا كريم بيشاميل تحمر وطيب بيان في لو فور، وهاد لو فرomage يدوب ولو غراتان ديالنا ياخذ اون بال دورور. الوغ نحطو ان شاء الله في لو فور ديالي باش يتحمر ويتغراتينا، ونتلاقاو ان شاء الله في لو بلا دو دريساج. هاوليك لو بلا ديالنا بعد ما طاب وخرجتو من لو فور. كيما راكم تشوفوا خرج ما شاء الله هايل بيان غراتيني، ميم ريحتو راهي دايره حاله في لا كويزين. نقسم معكم هنايا ان مورسو نشوفوا كيفاش جاتنا. بسم الله، فريمون هايله تتقسم وحدها. فوالا قسمت معكم هنايا ان مورسو، شوفوها كيفاش جات هاد لا موساكا ديالنا. فريمون ما شاء الله تتقسم وحدها كيما راكم تشوفوا، وماشي ناشفه من الداخل، هايله كيما راكم تشوفوا معنا. الوغ هذه هي لا غيسيت تاعنا تاع نهار اليوم اللي كانت موساكا دوبرجين، موساكا بالباذنجان. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تشاركوني تطبيقاتكم، تاكتيفيو لا كلوش باش يوصلكم كامل جديد. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده.